والصلاة والسلام على النبي الذي ما ضل وما غوى وما نطق عن الهوى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوتهم إلى الصراط المستقيم والهدى. سادتي وسيداتي، إني أريد أن ألقي أمامكم ضوءا خفيفا حول الموضوع قضية فلسطين وحلها. أيها السادة والسيدات، إن القرآن الكريم هو مفتاح كل شيء وحل جميع المعضلات والمشكلات، والحديث النبوي الشريف وسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم تبيان القرآن الكريم نشرت معانيه. فلما طالعنا القرآن الكريم في ضوء عمل النبي صلى الله عليه وسلم وسلوكه، فوجدنا الجواب القاطع في القرآن الكريم أن الحل لقضية فلسطين وغزة والقدس في العودة الصادقة الحميدة إلى القرآن والسنة. أيها الحضور، لا بد أن تنظروا إلى أبي عبيدة الجراح وخالد بن الوليد وسعد بن أبي وقاص وعمر بن العاص. لا بد أن تكون عندكم عساكر معدة، ولا بد أن تكونوا تقودون هذه العساكر لقتال الأعداء، بأن يغلبه الله عز وجل الحق على الباطل. لا بد أن تعرفوا أنكم إذا خالفتم أمر الله وتركتم التمسك بسنة رسول الله ونسيتم عمر ونسيتم أبا عبيدة ونسيتم القادة الفاتحين الذين تربوا في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، لا يمكن الفلاح ولا النجاح ولا التمكن ولا النصر إطلاقا مهما اجتمعتم مهما ألفتم. لا بد من العودة إلى تلك الأيام الظاهرة وإلى ذلك التاريخ المجيد. لا بد أن تعرفوا أعداءكم. عدوكم الأكبر أمريكا، عدوكم الأكبر روسيا، عدوكم الأكبر بريطانيا. من الذي تعاهد مع بريطانيا؟ من الذي عاد خلافة العثمانية فمزقها شر ممزق؟ من هم؟ أولئك الغدرة، أولئك الخونة، أولئك المجرمون. من الذي تعاهد معه البريطانيون ثم الأمريكان؟ من الذي أقام حزب الأمم؟ من الذي أقام منظمة الأمم المتحدة؟ من يتحكم فيه؟ لقد كان العلامة محمد إقبال يسمي هذه المجالس مجالس شورى إبليس، وقد مثل فيه الصهاينة أكثر من 80% و90% أنكم ترجون عن طريق عبيدهم وعن طريق عملائهم وعن طريق رفيقهم وعن طريق صديقهم، يريدون أن تلتمسوا الحق عن طريقهم. كلا والله، لا بد أن تعرفوا أعداءكم من أنفسكم. لا بد أن تعرفوا عملاء اليهود والنصارى فيما بينكم. لا بد أن تكون الحقيقة واضحة ناصعة معروفة ظاهرة ملموسة عند الصغار والكبار، عند النساء والرجال. قولوا الحق وصالحوا به، ولا تكتموا الحق، ولا تلبسوا الحق بالباطل، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وآخر